السلام معكم مومو. بغيت نعطيكم قصتي قبل هاد l'affaire اللي تبعتو 15 يوم الاخرين ديال رمضان. كل رمضان عندي برنامج مباشر على اذاعة Hit Radio سميتو مومو رمضان شو، كيدوز العشية من 2 حتى ل5. نهار الخميس ديال السمانه الثانية ديال رمضان كدور هاد الدوخه ديال رمضان. المستمع الاول داز ما يعاود لي القصة ديالو، المستمع الثاني، الثالث، المستمع الرابع غادي يدوز. يلا غنهضر معاه. تسمعات live مباشره، تسمعات اي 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 تليفون ايفون ايفون ايفون. تبرصنا عليه، قلنا شنو وقع عليه، الله يكون بخير وعلى خير. الناس المستمعين دوك كيعيطوا كيسقسيو فيه كيسولوا عليه. طلبت المستمعين قلت لهم غير ما تبقاوش تعيطوا بزاف، حيت الناس كيعيطوا بزاف، ما تعيطوش بزاف على ما نطمئنوا على السيد اللي عيط لينا اشنو وقع عليه. عاود عيط عاوتاني، داز معايا مباشرة live. قلت ليه شنو وقع لي، قال لي راني كنت كنهضر معاك، يلاه غنهضر معاك. جالس الطوموبيل، جا خطف ليا التليفون، خطف ليا الايفون ومشى به. الايفون يلاه شريتو مازال ما كملتوش الثمن ديالو. درت الواجب، سولتو قلت ليه واش نتايا ديكلاريتي عند البوليس؟ قال لي راه مشيت عند البوليس. قال لي راه ديك البلاصة اللي تكريسيتي فيها راه ما فيهاش الكاميرا حتى ترجع من بعد. قلت له خصك ترجع تكمل ال déclaration ديالك من بعد. السيد بقى فيا، بقى فينا كاملين، بقى في المستمعين. ما كملش التليفون في الخاص ديالو. قال لي التليفون عزيز عليا، الله خديتو بالشهوة ومازال ما كملتوش خلاص داكشي كامل. قلنا غنديرو غنعطيو تليفون، ربحو تليفون. قلت له ربحتي تليفون اجي خذو لغد ليه تليفون. حنا في الراديو ما عندناش تليفون، شريناه لا غد ليه. هادشي وقع الخميس، جا خدا هو الجمعة. جا السيد جلس معايا، راكم تكونوا شفتوا فيديو، جلس معايا جلس حدايا، حليت التليفون، قلت له التليفون ديالك، عاود قصة عاوتاني، مشى بحالاتو. بالخدمة المتقونه ديال البوليس بان على انه هادشي كان مونتاج. جوج ديال الناس اللي داروا المسالة هادي، الاول اللي عيط دار راسو تفر التليفون، والثاني جا خدا التليفون. الاول علاش ما جا خدا التليفون؟ الاول ما خداش التليفون لانه مبلوكي عندنا حنايا في الراديو، مبلوكي من ناحية الرباح. فاش كتربحوا في الراديو، فاش كتربحوا عندنا حنا قوانين المسابقات والقوانين ديال les cadeaux، الا ربحتي على حسب شنو ربحتي كتبلوكي يا 6 شهور يا اما عام يا عامين، لان الكادويات مديرين في الراديو باش نشكركم على الوفاء ديالكم. هادشي اللي كاين. هو كان بلوكي، صيفط الاخر خدا التليفون. سقنا الخبر هادشي، سقنا الخبر على هادشي، عرفنا هادشي، عاد عرفنا شنو واقع. انا دوك الناس ما عندي معاهم حتى شي علاقة، عمرني ما شفتهم، عمرني ما تلاقيت معاهم، عمرني ما درت معاهم حتى شي حاجة. دابا كاين الحكم ديال المحكمة الابتدائية اللي تعطات الثلاث اللي فات، القضية غتمشي لمحكمة الاستئناف. انا عندي الثقة الكاملة في القضاء، وعندي الثقة الكاملة في السلطات الامنية، والثقة في القضاء ديال بلادي، وغادي يكون خير ان شاء الله. المحامين ديالي مقتنعين وعندهم ما يفيد على انه ما عندي حتى شي علاقة بهاد الناس، وما عندي حتى شي علاقة بهادشي كامل، ضحية ديال المسالة هادي. يكون خير ان شاء الله. بغيت نشكركم جميع، الناس اللي واقفين، الناس اللي كيصيفطوا les messages، الناس اذاعة Hit Radio، هما الناس ديال اذاعة Hit Radio هما اللي واقفين معايا. كنشكركم جميع، يكون خير ان شاء الله. انا عندي الثقة الكاملة في القضاء وفي العدالة ديال بلادي، يكون خير ان شاء الله. دعيو لي مع امي، تاثرت بزاف بهادشي اللي وقع، تاثرت بزاف بهادشي اللي وقع. يكون خير ان شاء الله. ولا حشمنا، وحسبي الله ونعم الوكيل.